يلا. شلون جدي؟ ما خلينا نلعب، يلا عايز العب العاب. هاي برانية جدي، هسه انت هاي الفرخة تبكينها، لعبيها وياك، وانت بعدين ليش تلعبين؟ خيطة دراستك مهمة يا جدي، وراك مستقبل، ايش مالك انت؟ دفوتي دفوتي اقري. شنو يا جدي؟ كل ساعة هي مرة واحدة وكافي. هذا مستقبلك ولك يا العوبة، دفوتي. عندي مستقبل. فوتي، والله. هاي وانت ايش مالك ما تفوتين تدرسين ويا اختك؟ توني درست. توني دراستي، اي جدي اي. بابا، شو اسوي؟ لا، هو هذا كما الطب واللحد، ايش مالك تدق بالباب؟ جدي. هاي السلام من مساعد اخيك بالشغل، لا من دراستك، ايش مالك؟ هو هسه الشارع وقت شارع مال طوبه. كاتب من كنت صغير ما تلعب طوبه؟ دفوت دفوت دفوت، الله يطيح حظك، دفوت. يلا. انا يجي اخيك واقول له عليك، انت ما تصير لك شارع، كاظ الشوارع، عبالك الشوارع زينه الك. سكان. تعد دراسة السكان من أهم الموضوعات التي يهتم عليها الجغرافيا دراستها. نظرة الاهتمام في التعريف إلى طريقة التي يتوزع فيها السكان وفضلا عن دراسة. سوي روحها شاطرة. هسه ايش بيك؟ مو جاي اقرا؟ هاي عيني. جدي جدي. بجد هو يا الله. جدي، تعال صح الطبلة جدي. يا الله، عود اخاف، هدي روحي. عارفين ايش بيك؟ مو جاي اقرا، شوفني. يا الله ابويا. الله يطيح حظك وحظ كبرك، ايش ماله وياك؟ جدي، تقبلها وانا اقرا وهو يكتب بي. هسه لا انت براسك حظ، لا تخلي بنية اخوك تقرا وتنجح. انا يجي كرار واتفاهم وياه عليك. اقرا جدي اقري. الله حظك. اقرا، مالك علاقه بي، هذا الطبينه هذا الله ذبه فلك علي. يجي اخي وانا حاكي. اقري يلا بنيتي اقري. عافيه عافيه جدي، عافيه عافيه. مرتين. عافيه تعد جدي. السكان الدراسية من المجتمع العراقي العربي. ها شلوني؟ عافيه عافيه عافيه، وهاي مالاتهن هذني هاي. اي حافظتها. وحدة. حافظتها. هاي اي. اثنين. جدول سنوات، عدد السكان. ايه بعد. نسبة. عافيه، من يجي عمك كرار هم يقريك. اي طبعا. يلا بنيتي يلا يلا، هذا ما لك علاقه بي. عافيه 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 بنيتي عافيه. بعد شوف شنو ناقص. شو تسوين هنا؟ العب. يلا تعالي طبي، خلينا نطب جوا. السلام عليكم. هلا يا ابوي، شلونك؟ شلونك يا الله يسلمك. هاي وين لقيت هاي؟ انا خايبه مو طببتك؟ هاي لقيتها بالباب. تلقينا. هلا وعمو، هلا وعمو. اقول لك ابوي، هم زين جيت، هذا طبانه اخيك شارع قلبي. ايش بيه ابوي؟ ويا بنات اخوه هيك، هو 24 ساعة بالشوارع طوبة، وانا هم اخاف علي. ابويا، هو اخيك وانت تعبان ووحدك بالشغل، ما تاخذه يساعدك. همنا كفن من الشارع وهمنا انا ارتاح يا ابني. ابوي بعده صغير، ما اريد نعلمه على الشغل وهو بعده صغير. ما يخالف يا ابني، وياك وانت عينك علي ويتعلم لصنعة احسن ما بالشوارع، ايش يتعلم من هالشارع هذا؟ يصير. وانا ارتاح 24 ساعة ويا بنات اخوه، حتى ما يخليهن يقرأ. شلونك عمو؟ شلونك بالدراسة؟ زين، الحمد لله الحمد جاي تقرين؟ لله الحمد لله. لا تقرا سباعية عمو، هذا عمك بابا، هذا عمك، واي شيء تحتاجينه من دراسة، من شيء، من حوايج، تقولي لعمك، خوش؟ والله ودي ما عافية يقصر. عافية ابوي. الله عافية يرحمه بيك. ابوهن من مات وصاني هواي عليهن. عمو، اي شيء تحتاجينه تجيني تقولي لي، تمام؟ نعم، بس يعني شوية طبانة اريد اقرا أنا. ما عليك، اطيح لك حظك، بس اقرا وشدي حيلك، تمام؟ يلا يلا ابوي يلا. ما رخصتك ابوي. الله وياك الله وياك، روح ارتاح. هذا عمك، خوش؟ ما تستحين يا بنيتي. إي. عمك، قولي له عمي محتاجه هاي الاكله، هاي اللبسه، هاي الميه، هاي قريني، خوش؟ عافيه بنيتي عافيه. جدي. ها جدي. انت ظل اقرا، مو تلعبين بنيتي. صار جدي. ماشي، انا راح اخذ لي سويعه انام، كلش تعبان. الله وياك. يا يما يلا، هاي ايش ماله؟ ثم ينقصها على فرق. خلينا نروح برانيا. هاي رانيا. هاي حبيبتي، ابنك رانيا محتاج ملابس للمدرسة. قال ما اشوف احنا نحاجة ام كرم، والله كرم يجيب لنا كل شيء تردينه. زين، هو شنو تتوقع نجيب لنا؟ اي طبعا يجيب لنا، غير عمك هذا. هو. بأهوار القناة. ها شوفي القناة، وتسمى بأهوار القناة، مساحتها 3225. ها عمو. نعم عمو. شلونك؟ ها عمو حبيبتي تعال. عمو بس اريد اطلب منك يعني طلب صغير. طلبي من عندي، لا طلب من عندي طلب كبير، قولي. والله ودك عم ما تقصر، بس يعني شوي محتاجين ملابس من المدرسة. علما حبيبتي. أنا ورقية وإلي. كأنك على ملابس تدللين او بعد غير هذا الطلب. لا عمو رحم الله والديك، أحكي أصلا حتى لا حبيبتي. تجيب، خواتي كافيات عندي. لا حبيبتي اجيب لك واجيب لخواتك. والله تمام، والله. بعد شنو قرطاسيه ناقصكم؟ هو بس قرطاسية مال مدرسة. دللي حبيبتي تدللي. رحم الله والديك. راح اجيب لك كل شيء تحتاجينه، تمام؟ شكرا عمو. يلا دير بالك على اختك. شفتي ليش أنا فقير؟ عمو حباب وكل شي نريده هو يسوي لنا. فعلا فعلا. عليكم السلام غاتي. واحد اثنين تعبت. واحد اثنين تعبني. ناية ناية واحد اثنين ماتت نية ماتت ماتت. هاي ليش تسوقيني؟ يلا دعموها. هاش يلا. هلا. عمو عمو. جبت لكم هواي ملابس. آه. وجبت لكم قرطاسيه وبيهن ملاعب، تمام؟ واي شيء تحتاجونه تقولوا لي. هلو. تعال. شكرا عمو. وانت هم جبت لك لعابه. مو هسه صعدوا فوق وفتحوهن، تمام؟ يلا هي يلا روحوا وياهم، روحوا وياهم. خطيه ايش قد فرحان، وهسه اخوي الشهيد راح ينام بقبره مرتاح. شفت رقية؟ عمو حباب. هاي مو غيره. لا ولا يجيبون أبد. هذا كلام لي. هذا إلك. أخش قياسات أكفن أكفن بنات. لا هذا مو إلك. هذا إلي. لا هذا الشنية هذا. الله والله عمو ضاقة فد شي. هاي إلك. أنا هذا كلام لي. حبيبي ايش بيك ويا بنات اخوك؟ كرار كل شيء ما مسوينين والله. شنو ما مسوي شيء؟ لعد شنو يتبلل عليك؟ يا حبيبي انت تدري بيهن فقيرات ويتيمات وابوهن وصاهن بينا، يعني انت شلون تتعارك وياهم وتسوي وياهم مشاكل؟ امشي ويا يلا للشغل امشي. بابا كرار. ها يا ابي. بارك الله فيك. شفني هسه انا شفت البنات شلون فرحانات من البارحه انت جايب لهم سجاير. يا باشا عندي غير. الله يبارك فيك. وهذا اربطه يمك وعينك علي. لا هذا طيح حظ والله. هذا ابو الشوارع. يلا روح يلا روح ويا مثل ما خيك. قلت لي روح ويا ساعده ساعده، لا تظل بس تلعب وفاضي. الله وياك الله وياك.